الاخوان، كيف كتشوفوا عندنا هنايا متر و70 غادي نحفروها. قرب هنا وليد. هنايا فحال ظهر الجمل. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم الاخوان شديت واحد ال bricole انا واحد الدري صاحبي، واحد ال piscine عند واحد النصراني، نمشيو نحفروه ان شاء الله بالبالا والفاس. كيف كتشوفوا واخا فيه تماره شويه، ولكن شدينا شوية بالثمن، فيه البركه. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. دابا لقيتوني دابا مع الساعة دابا تقريبا شي 7 دابا، حيت اصلا هاد ال piscine اللي غنحفروه قريب للبلاصه فين كنسكن، ما بعيدش بزاف. دابا كيف تشوفوا الاخوان، دابا غنمشي نشد ال train ان شاء الله ونمشي للخدمة ان شاء الله الا سخر الله. واخا اليوم الاخوان Semana Santa، الدعوة خاوية، حتى واحد ما كيدور. الاخوان دابا سميتو ال train مشى عليا ال train، ولكن الاكثرية كاينين الترانات بزاف، ماشي غير واحد غيدوز، هذا غيجي واحد اخر. وهادشي اللي كاين الاخوان. يلا خليكم معايا الاخوان على ما نوصل للخدمة ان شاء الله، ونصور لكم كلشي. وما تنساوش الاخوان لينا واحد ال like للفيديو. ال train اللي غنمشي فيه بقات ليه شي 8 دقائق. هذا هو ال train فين غنطلع الاخوان. كيف كتشوفوا دابا راه كيطلع البارادات هنايا في هاد ال pantalla هادي. بقات ليه 2 دقائق يجي. دابا الاخوان كيف كتشوفوا دابا عاد وصلنا للبلاصه فين غنخدموا الاخوان. بقات لي دابا شي 5 دقائق على رجلينا نوصلوا للفيلا فين كاين la piscine. ايوا هادشي اللي كاين اخوت. وراه كاين واحد البرد هاد الصباح الاخوان، والله الا الموت البرد، كيكون واحد البرد في الصباح حتى 10 هكاك عاد كتولي عاوتاني الحرارة، ولكن واخا هكاك الجو ديال الصباح ناضي، كتشم هاد الهواء كتفيق en forme. اول حاجة بعدا غادي نفطروا ونبدلوا حوايجنا وراك التماره الاخوان. والله صح. البرد قارس في شهر مارس تحت المدارس. ها انتم الاخوان كيف كتشوفوا دابا ال piscine اللي غنحفروا ان شاء الله. هادشي اللي خدمناه البارح فيه. عندنا دابا هنا الاخوان غادي نهبطو هنايا 1.70 متر، وهاد الجهة عاود 1.45 متر هكاك، 1.50 متر. دابا هاد الجهة الاخوان غادي نهبطوها مزيان باش تجينا خدمة ساهلة. غادي نهبطو هنايا حتى سميتو حتى لتحت، نكملو 1.70 متر ديالنا، عاد ديك الساعة نبداو نحفرو عاوتاني هكايا وتجينا خدمة ساهلة. البلاصة فين كنحطو التراب الاخوان هي هاد البلاصة هادي هنا فين كنخويو هاد التراب هذا على ما يجيبو. كيف كتشوفوا الاخوان التراب دابا مازال غادي نخرجوه على برا، غادي يجيبوا واحد ال conteneur غادي نخرجوا التراب على برا. دابا جات هاد السيمانة سانتا الاكثرية ما خدامينش، هادوك اللي كيكريو كونتونيرات ما خدامينش. دابا داكشي علاش كنجمعوا التراب دابا هنايا، عاد سميتو دوز هاد السيمانة سانتا غيجيبو conteneur ونخرجوه على برا. يلا هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم معنا. دابا هادو هما الكاباسويات الاخوان باش غنخدمو، واحد ديال صاحبي واحد ديالي. هادو فاش كندير التراب. بسم الله. أم الأرزاق. دابا الاخوان كيف كتشوفوا دابا واصل الوقيته هاد الغدا، نتغداو ان شاء الله، عاد ديك الساعة نكملوا الخدمة ديالنا. الاخوان كيف كتشوفوا دابا وقت الغدا، نتغداو ان شاء الله، وديك الساعة عاوتاني راك الخدمه. الاخوان كيف كتشوفوا عندنا هنايا متر و70 غادي نحفروها. قرب هنا وليد نشوفوا، عندنا هنايا متر و70. دابا عاد غنخدموا مرتاحين الاخوان. انا بقات لينا هنا واحد 15 سنتيم غنحيدوها، ومن بعد غنبقاو نحفروا التراب هكايا، غتجينا خدمة ساهله. انتم الاخوان دابا كيف كتشوفوا الاخوان، دابا راه خرجنا بحال دابا الساعة تقريبا 5، دابا 5. هادشي اللي خدمنا اليوم الاخوان كيف كتشوفوا دابا ربطنا هنايا مترو 70، عندنا هنايا مترو 70، وهنايا عندنا مترو 50. دابا الاخوان الله يجعل شي بركة حتى غدا ان شاء الله. وهنا الاخوان هنايا فين كنحطو التراب، هاد التراب الاخوان اللي خرجنا اليوم هنايا ولا هنايا فحال ظهر الجمل. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. دابا سالينا في الخدمة فحال هكا الاخوان، غنمشيو بحالنا دابا تقريبا الساعة شي 5 دابا تقريبا. دابا الاخوان كيف كتشوفوا خارجين بحالنا هنا الاخوان، دابا 5 دابا نمشيو بحالنا، الله يجعل شي بركة. واخا فيه تماره الصراحة، البيسينات في الحفير كاينه تماره شوية، ولكن واخا هكاك شدينا شوية بالثمن، يعني ماشي مشكل. عندنا تما واحد غتكون واحد 4 ايام ديال الحفير، وغتكون عندنا عاوتاني واحد 3 ايام في التراب، نخرجوا التراب عاوتاني غتكون عندنا واحد 3 ايام فيه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم خص غير الاورو يدخل الخدمة، اي حاجة نخدموها. دابا الاخوان غادي نمشي نشد الطوبيس، عندي واحد 10 دقائق ديال الطوبيس من هنا لل station ال train، عاد ديك الساعة غنمشي للدار. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا بواحد ال like للفيديو، وخليو لينا التعاليق لتحت الاخوان. يلا تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Adiós.